السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ اتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم من جديد. اليوم ان شاء الله جيتكم بموضوع غادي نتكلم لكم فيه على سفينة تايتانيك. اشنو كتعرفوا على هذه السفينة؟ سفينة التايتانيك هي باخرة ركاب إنجليزية عملاقة تم بناؤها في حوض هارلاند أند ووف، وبالضبط في اليوم 31 من شهر مارس لعام 1911 ميلادية. فقد اعتبرت هذه الباخرة من أكبر باخرات العالم، والتي خصصت لنقل الركاب. فقد ساهم في بناء هذه السفينة العديد من المهندسين المعروفين بالخبرة العالية، واستخدمت في هذه السفينة أكبر التقنيات الحديثة في بنائها، حيث زودت بأعلى معايير السلامة، إذ اعتقدوا حينها بأن سفينة التايتانيك لن تغرق أبدا. لكن على الرغم من ضخامتها ودقة صنعها، شاء القدر أن تغرق من أول رحلة لها من مدينة لندن إلى نيويورك عبر المحيط الأطلسي، تحديدا بعد 4 أيام من انطلاقها. فقد تساوى طول سفينة التايتانيك بطول مبنى إمباير ستيت. تستهلك سفينة تايتانيك 825 طن من الفحم في اليوم الواحد. كمية البضائع في هذه السفينة بلغت 500 طن من أمتعة وغيرها. كانت تحمل سفينة تايتانيك على متنها 20 قارب نجاة. فقد تم تصميم سفينة تايتانيك بوضع 3 مداخل، والرابعة في مؤخرتها، لإعطاء السفينة منظرا جميلا واستغلالها كمنفذ للهواء عند الغرق. ما هي قصة غرق سفينة التايتانيك؟ فقد تحدد موعد انطلاق الرحلة على متن السفينة في 4 أكتوبر سنة 1914، حيث وقعت الحادثة المشؤومة مساء 4 من أبريل، إذ ارتطمت السفينة بالجبل الجليدي. وبعد مضي 2.5 ساعة من الارتطام، والذي حدث في السفينة أنها انقسمت إلى نصفين، مما أدى إلى غرقها بالكامل، وذلك حدث في تمام 2:22 صباح يوم الاثنين. وقد ذكر أن الجبل الجليدي الذي تسبب في غرق السفينة كان من أصغر الجبال الجليدية المحاطة بها، إذ لم يتجاوز 100 قدم فوق مستوى المحيط، أي أنه امتد 500 قدم تحت المحيط. وهذا كان حسب تخمين أحد الناجين من هذه الكارثة. فقد كان على متن السفينة 2223 راكبا، نجا منهم 706 شخص، وغرق 1517 راكب، على الرغم من أن حمولتها القصوى 3547 راكبا، وذلك لأن السفينة لم تكن مزودة بعدد كاف من قوارب النجاة للركاب.
فقد كانت حمولة قوارب النجاة كافية لحمل 1100 شخص فقط، لكن عددا كبيرا من الرجال قد لقوا حتفهم بسبب إعطائهم الأولوية للنساء والأطفال في الإنقاذ. سفينة تايتانيك بناها مئات الأشخاص، وسفينة نوح بناها شخص واحد، الأولى غرقت والثانية حملت البشرية. فالسفينة كانت تسير بأقصى سرعة لها رغم تلقي طاقمها أكثر من إنذار بوجود جبل جليدي، فكان من المستحيل على الطاقم إبعاد السفينة عن الجبل وتجنب الاصطدام به، حيث تسبب الاصطدام بفتح شق في أسفل السفينة يمتد إلى 5 مقصورات متتالية. هذا ما سمح للمياه إلى الاندفاع بقوة داخل السفينة، فقد كان تصميم السفينة على أن تبقى طافية فوق الماء إذا لحق الضرر ب4 من مقصوراتها وليس 5 كما حدث، وهذا ما سبب في المأساة ومن ثم غرق السفينة. فقد لجأ طاقم السفينة إلى إرسال رسائل النجدة والاستغاثة للسفن القريبة، لكن لم تكن أي منها قريبة كفاية لتصل قبل غرق السفينة، وهذا ما سبب في موت أكثر من نصف ركابها. هنا نكون وصلت لنهاية الفيديو، نتمنى تكونوا خديتوا فكرة على هذه السفينة. ما تنسونيش من التعاليق ديالكم، وإلى اللقاء مع موضوع جديد إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.